سلام الله عليكم أعزائي تلاميذ سنة أولى متوسط، أهلا وسهلا بكم في درس جديد. أعزائي متابعي القناة الجدد، شرفتونا ونورتونا في القناة. نتمنى منكم الضغط على زر الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس حتى يصلكم جديد كل الدروس وتعم الفائدة على الجميع إن شاء الله. تابعوا معي أعزائي التلاميذ اليوم صفحة رقم 78. Lis attentivement les textes suivants. Aujourd'hui, on va lire les 3 textes. Voilà. La voiture de demain. Texte numéro 1. يعني سيارة الغد أو سيارة المستقبل. Bientôt, la voiture polluante d'aujourd'hui laissera la place à un véhicule propre roulant grâce à l'électricité ou à l'hydrogène. Voilà. قريبا السيارة الملوثة polluante معناتها ملوثة، يعني اللي رانا نستعملوها في هذا اليوم أو في وقتنا الحالي ستترك مكانها لسيارة نظيفة. véhicule معناتها سيارة أو عربة voilà. نظيفة تمشي أو تسير بفضل الكهرباء وكذلك طاقة l'hydrogène. Voilà. Déjà aujourd'hui, les commandes sont de plus en plus automatisées. On s'adresse directement à l'ordinateur de bord pour maîtriser son véhicule. يعني في وقتنا الحالي السيارات هي مرتبطة بأوامر، يعني les commandes هي الأوامر آلية تنتج عن طريق الأورديناتور أو الكمبيوتر الموجود في يعني لوحة السيارة، يعني لو طابلو دو بور تاع لا فواتور. كاين فيه ان اورديناتور هو اللي راهو يتحكم في السيارة. فوالا هذا يعني واش نشرحوا في الفكرة هذه. La disparition des rétroviseurs extérieurs remplacés par de mini caméra est programmée pour 2017. يعني اختفاء لي rétroviseur، يعني هذوك المرآة الموجودة في السيارة، يعني اللي نشوفوا بها كي نجيو نديروها مارش اريير، هذوك هما لي rétroviseur. فوالا هذوك لي rétroviseur رايحين يبدلوهم يعني او يستبدلوهم par de mini caméra، يعني حيحطوا على بلاس دي ميني كاميرا، يعني كاميرات صغيرة. وهذا الشيء راهو بروغرامي بور 2017، يعني نورمالمون هذا الشيء راهو يخرج في 2017. Voilà. Enfin, et ce n'est pas de la science-fiction, la voiture de demain n'aura pas de conducteur. Elle est déjà autonome ou presque. Voilà. يعني بهذا التطور لا فواتور المستقبلية أو سيارة المستقبل ما راحش يكون عندها سائق. كوندكتور هو السائق، يعني راح تكون أوامر آلية. كما يكونش عندها سائق، يعني الإنسان راح يركب في هذه السيارة وراح يعني يعطيها المعلومات على هذاك الكمبيوتر وهي راح تمشي وحدها. فوالا يعني هذه السيارة راهي أوتونوم، معناتها راح تمشي وحدها. فوالا هذه فيما يخص مصدر النص. et demain séance numéro 53 2016. هذا فيما يخص النص الأول. يعني نتمنى يكون الشرح واضح، وإذا ما فهمتوش ما عليكم سوى تخليوا لي الأسئلة في التعليقات. voilà. Texte numéro 2. La princesse sur un poids. Il y avait une fois un prince qui voulait épouser une princesse, mais une princesse véritable. يعني في قديم الزمان كان هناك أمير أراد أن يتزوج من أميرة، ولكن هو يريد أميرة حقيقية. véritable معناتها حقيقية. Il fit donc le tour du monde pour en trouver une. هو دار يعني جولة حول العالم حتى يجد واحدة. À la vérité, les princesses ne manquaient pas, mais il ne pouvait jamais s'assurer si c'était de véritables princesses. Toujours quelque chose en elle lui paraissait étrange. En conséquence,
il revint triste de ne pas avoir trouvé celle qu'il désirait. voilà. نكمل نشرح لكم هنا. الأمير دار يعني دورة حول العالم حتى يجد الأميرة. وفي الحقيقة هنا على فيغيتي، في الحقيقة يعني الأميرات كانوا موجودات، يعني كاينين الأميرات فوالا، ولكن هذا الأمير هو كان يبحث عن أميرة حقيقية يعني فيها كل المواصفات، ولكن دائما ما يجد يعني يجد شيء فوالا elle lui paraissait étrange، يوجد شيء غريب في تلك الأميرة التي يجدها. يعني المغزى من هذا يعني ما كانش إنسان parfait، ما كانش إنسان كامل المواصفات فوالا. en conséquence يعني بالنتيجة رجع حزين لأنه لم يستطع أن يجد الأميرة التي كان يبحث عليها فوالا. هذا يعني فيما يخص النص الثاني. هنا لدينا كذلك مصدر النص أنس كريستيان أندرسون كونت، يعني هو كاتب هذه الروايات. كونت هي الروايات فوالا. يعني النص راهو ماهوش كومبليكي بزاف، ومعاك نزيدو نشرحوه شويه يكون يعني المعنى واضح فوالا. Texte numéro 3. Les robots. Le robot est une machine qui peut remplacer l'homme pour certaines besognes. La plupart des robots sont commandés par des ordinateurs. يعني الروبو هو يعني الآلة أو الإنسان الآلي هو آلة يمكن لها أن تعوض الإنسان في بعض الأعمال. يعني أغلبية la plupart هي أغلبية هذه الروبو، أغلبية الروبو هي مسيرة من قبل الكمبيوتر. يعني الكمبيوتر هو الذي يتحكم في حركة هذه الآلات. Il ressemble souvent à des bras qui n'auraient pas de corps. هو يشبه في أغلب الأحيان يعني شيء لديه اليدين، يعني فوالا لديه يدين ولكن ليس لديه الجسم. On s'en sert principalement dans les usines qui produisent à la chaîne. يستعمل هذه الآلات أو les robots يعني بشكل أساسي في المصانع التي أو مصانع الإنتاج على التسلسل. يعني كاين مصانع وين البرودوي يمشي من يعني من عامل إلى عامل فوالا، وهذا العمل يتطلب سرعة كبيرة. دونك في هذه المصانع عوضوا العمال يعني البشريين بلي روبو فوالا. Ils sont aussi très appréciables pour les tâches dangereuses qu'ils accomplissent rapidement et à la perfection. كذلك لي روبو هي مستعملة كثيرا في الأعمال الخطرة أو المهمات الخطرة التي تتم بفضل هذه الروبوات أو لي روبو تتم بسرعة وكذلك بدقة كبيرة فوالا. هذا فيما يخص هذا النص. هو يتحدثنا على لي روبو اللي هو يعني اختراع واستفاد منه الإنسان كثيرا voilà. Picolia, comment ça marche, ma première encyclopédie voilà. هذا فيما يخص كذلك مصدر النص. راني نتعمد كل مرة نذكركم بها باش كي تلقاو النصوص تعرفوا وين تلقاو المصدر فوالا. هذا فيما يخص النص الثالث. راح نفهمه أكثر من خلال الصفحة الموالية وكذلك من خلال الإجابة على الأسئلة. Je vérifie ma compréhension du texte. Premièrement, réponds en cochant la bonne case. يعني أجب بوضع علامة X في الخانة المناسبة. Dans le texte, il s'agit. هنا راح يعطينا عنوان أو فكرة عامة، وهنا لدينا النصوص الثلاثة. احنا في هذا الجدول رايحين نقراو هذه الفكرة ونشوفوا واش من نص يتحدث عليها. ننتقل إلى الصفحة الموالية.
Je vérifie ma compréhension du texte. Numéro 1. Réponds en cochant la bonne case. Dans le texte, il s'agit عندنا هنا مجموعة من الأفكار يعني أو كلمات يعني مقترحة وهنا لدينا تكست نمرو 1 تكست نمرو 2 تكست نمرو 3 وهنا راح نشوفوا الفكرة المذكورة هنا ويعني من خلال قراءتنا للنصوص راح نشوفوا واش من النص يتحدث عليها. كي نلقاو النص اللي يتحدث عليها نحطوا أمام النص علامة إكس. فوالا هذا هو معنى هذا الجدول لأنه راح يتكرر معنا كثيرا من خلال الدروس القادمة. فوالا تبعوا معايا. d'une invention scientifique يعني اختراع علمي. هنا تحدثنا في النص الأول على اختراع اللي راح يكون لا voiture de demain. يعني وانا نضيف هنا كذلك التكست نمرو 3 لأنه كذلك تحدثنا فيه على اختراع لو روبو. Voilà. Voilà. Deuxièmement, de personnages fictifs يعني شخصيات خيالية تحدثنا عليها في النص الثاني اللي هي شخصية لو برنس وشخصية لا برنسيس هي شفناها في النص الثاني. دان كونت هي رواية أو قصة. القصة شفناها كذلك في النص الثاني. d'une encyclopédie pour enfants هذه شفناها في مصدر النص الثالث. كما قرينا مصدر النص الثالث لقينا مكتوبة encyclopédie يعني موسوعة يعني موسوعة خاصة بالأطفال. دونك نحط هنا علامة X. dernièrement de robots كذلك شفناها في النص الثالث. فوالا نورمالمون كي تقراو النص مليح وتفهموه راح تقدروا تجاوبوا على هذا الجدول فاسيلمون. فوالا هذا فيما يخص السؤال الأول. question numéro 2 عندنا premièrement par quelle phrase commence l'explication dans le texte 1 يعني بأي جملة تبدأ أو يبدأ جزء الشرح في النص الأول. فوالا كما ذكرنا سابقا النص نقسموه إلى 3 أقسام. المقدمة يعني والعرض اللي راح نشرحه فيه وكذلك الخاتمة. هنا المطلوب منك وش هي العبارة اللي بدأت بها الفقرة اللي نشرحه فيها النص. فوالا شوفوا معايا هنا النص الأول. لا فراز اللي تبدأ بها l'explication هي déjà aujourd'hui. فوالا هنايا تبدأ الشرح يعني الشرح يبدأ من هنا ينتهي حتى لهنا pour 2017. فوالا باسكو هذه enfin حتى لا fin هي يعني آخر النص. donc déjà aujourd'hui et la phrase voilà اللي نبداو بها la partie d'explication. يعني نخليكم الإجابات من بعد مكتوبة باش ترجعوا ليها. voilà عندنا deuxièmement comment appelle-t-on l'expression par laquelle débute le texte 2. voilà عندنا النص الثاني يبدأ بالعبارة التالية il y avait une fois. هذه هي يعني العبارة اللي بدينا بها النص الثاني. هذه العبارة تسمى la formule d'ouverture d'un conte ou d'une histoire. voilà هذه العبارة اللي نفتتح بها يعني كما نقولوا في قديم الزمان يعني هذه هي العبارات اللي نفتتح بها الحكايات أو الروايات. voilà نسميوها la formule d'ouverture. dernièrement relève une définition relève une définition dans le texte 3. استخرج تعريف في النص الثالث. هنا التعريف هو تبعوا معايا le robot est une machine qui peut remplacer l'homme pour certaines besognes. voilà هذا تعريف ل الآلة أو لو روبو. التعريف دائما من نلقاو الاسم ثم le verbe être ومن بعد نلقاو la définition.
فوالا، هذا فيما يخص السؤال الثالث. الإجابات كما ذكرت سابقا راح تلقوهم مكتوبين في آخر الفيديو. بهذا نكون أعزائي التلاميذ وصلت لنهاية درس اليوم. نلتقي في الدرس القادم إن شاء الله. أترككم في رعاية الله وحفظه، ولا تنسوا أعزائي متابعي قناة الجدد يعني دعم القناة والضغط على زر الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس. سلام الله عليكم.